هلا والله بالشباب، حياكم الله في فيديو جديد من لعبة Modern Warship. بيوتر فيلكي، اهم ما يميز هذا الفيديو ال skin الخاص بيها. صراحة skin ينطيها هيبة لهاي الهيبة، اريد اقول هيك الهيبة للهيبة، ذهب جمال لاجمل سفينة رافقتنا من بداية اللعبة للآن يا شباب. بيوتر فيلكي، الله، احب العب game online بهاي السفينة مع هذا ال skin وبتشكيلة جيركون TMF ASW Type 12 كاموف اكسكاليبر OSU. like المشاركة لعشاق هاي السفينة بالتحديد ولهذا ال skin الاسطوري صراحة. يلا خلينا نطلع على الاونلاين ونسلم عليهم. okay اصدقائي، ايش عندنا؟ عندنا غواصة، سفينة، okay. حتى كاموف اللون مالته رهيب. يا الهي. اول نبدأ نتحرك. Again ثم again ثم again. اوبا التوربيدات. روح، كمية التوربيدات ما راح تنتهي. الله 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 الله. ابو الغواص روح باشر باشر عليه. تستمر التوربيدات تنطلق لك. الله، لازم تموت لازم تموت لازم تموت لازم تموت. موت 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 موت. okay راح اكمل عندي. Turn left. I'm coming I'm coming I'm coming. لا عيب يا ولد عيب. جيتكم. موت. لا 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 لا. ابلع ابلع النار فيركي. Again again again. لا تحاول ويا الفيلكي يا ولد. وداع يا حبيبي وداع. الله، من اقول لكم هيبه لا حد يقول لي مو هيبه. انا راح ابوش لك هسه، انا راح ابوش لك، بس احتاج اخذ الدم لان دمي 212. بس اخذ الدم. اي شلته بالغواصة، جميل. تعال اطلع لهنا، تعال تعال. اوبو منور منور. يا اخي ضيم، يا اخي ضيم، يا اخي ضيم. مسيطر هيبة، 1,700,004 كلات، انت مسيطر يعني. الفيلكي يا ساتر، التشكيلة هاي يا الهي سيطرة تامة بالفيلكي. تحس ال skin منطيها هيبة اكثر من هيبة اللي بيها. حرفيا هي الافضل بفئتها وبسعرها يا شباب. يعني من يقول لك طراد تقول له الفيلكي وانت مرتاح. و11,000 gold. بعد ما كانت الماسة تنافسها الان صارت الماسة بارجة. فالطرادات الفيلكي number 1 ولا شيء يعلى عليها. رايكم بال skin وبأداء الفيلكي وبالتشكيلة، ولا تنسون like والمشاركة يا اصدقائي، وفي امان الله.